لا، ليكا جاية تخبي، شوفي كأنها ضايعة. هرشاد هون. امشي لقلك. في أشباح؟ يا ربي ساعدني، يا ربي ساعدني، يا ربي ساعدني. شبح؟ شو صار؟ حبيبي فكرتك شبح. شبح؟ تعي. ماني. شبكن شباب؟ انتو شو يلي جابكن لهون؟ بعدين وين هارشاد ونافيا؟ ما بعرف، ضيعناهم. شو؟ ضيعتوهم؟ كيف يعني ضيعتوهم؟ شباب نحن لازم ننتبه. ايه؟ بظن انهم قدامنا، خايفة شوفونا. يا ربي عندي فكرة. نافيا شبك؟ خايفة أضيع، لهيك ربطت حالي فيك. بترجاك خليني. ايه منشوفكن. ماشي. Okay bye. تعي نروح من هون. لوين راحوا هدول؟ شبح هون. بتعرفي شو؟ بظن إنه هالخطة بايخة وبلا أي فايدة. قصدي أنا وياكي مستحيل نكون رفقات. خلينا نلغيها. ماني؟ أنا بظن. نانديني شو صار لك؟ بظن في شي عضني. عضك؟ وين؟ نانديني شبك؟ فتحي عيونك نانديني. نافيا انتبهي، نافيا تعي يلا. تعي. ماني نزلني، هي مشان الخطة. شو بدي بالخطة؟ نحن لازم نشوف دكتور. ماشي؟ ماني أنا منيحة، نزلني فورا يلا. نانديني شو صار لك؟ انت انأذيتي؟ في شيء قرصك؟ بدي اطمن. لا كذب، شوف أنا منيحة، كنت عم مثل عليك. كان بدك توقف، لهيك فكرت إنك إذا ساعدتني هارشاد رح ينتبه. أنتي ليش ما خبرتيني من الأول؟ لأني ما بدي أحكي معك. أنتي مجنونة؟ اسمعي، إياكي تعملي هيك مرة تانية. لا تخوفيني عليكي. सिंदूरी रंग सुहागन सजा। مهمة نانديني، مفكرة إنك بتحصلي على أي شخص بسهولة؟ اكتملت. أنا بحبك نانديني، بحبك. جابت 93 وردة من شانك أنتي، إيه؟ وكل هالديكور هو سواه من شانك. ماني، كل اللي عملته كرمال ديروف صح؟ هاد ماني شو رح يعمل لنانديني؟ أنا خايفة عليها، أبصر وينهم هلأ؟ غريب، أنا مو خايف عليهم، بس ما عم بقدر أعرف لوين راحوا، وين اختفوا يا ترى؟ نافيا، قوليلي، أنا جعت، معك أكل؟ منيح اللي تذكرت إنك لازم تاكل يا أستاذ، استنى. شو هاد؟ فطاير. في شي غيره؟ تفضل. بس ما عجبني شكله. مستعدة موت مشانك. منيح؟ قلي. نافيا، شو كل هالرومانسية هي؟ كيف ما تصرفت؟ رح تضل تحبني مو هيك يا هرشات؟ ماشي. شبك صار لك شي؟ نافيا كتير حدة. نافيا أخيراً طالعت الفطاير، ومو وحدة، تنتين. عندي فطاير بالبيت، بس حالياً ما معي إلا لوح شوكولا. إيه شو ناطرة؟ شكراً. برأيك لازم نخاف على ماني ونانديني؟ ماني بيخلي كل شي تحت السيطرة، لهيك حتى لو ضاعوا لا تخاف، طمن، هو رح يتصل فيك. ماني بدي تجاوبني، أنت عملت كل هاد مشان ديروف؟ نحن بعدنا كتير، وين صرنا؟ بظن إنه ضعنا. ماني بدي إياك تجاوبني. برأيك هارشاد هلأ شايفنا؟ ها؟ برأيك لساته لاحقنا؟ ماني بدي تجاوبني على سؤالي. استني، هارشاد هون. ما بيهمني، بدي أعرف عملت كل هاد مشان ديروف ولا لا؟ ليش طيب؟ ها؟ ديروف ديروف شو عملت؟ ما عملت شي. لا تتصرف وكأنك مو فهمان. كل شي عملته وكل هالمصايب يلي عملت لي إياها لأنك عرفت إنه ديروف بيحبني، لهيك عملت كل هاد، صح؟ ماني جاوبني. ما عم صدق، انتي عم تفكري بهالطريقة؟ ها؟ يا ربي شو هالحكي الفاضي عن جد. قصدي نانديني بصراحة انتي عن جد اليوم اثبتي لي انك بنت غبية كتير. انتي مفكرة انك ما بتتقاومي وحلوة وبتجنني وانك احلى بنت، بس بتعرفي انتي غلطانة. ايه انتي غلطانة انتي. رجاءً رجاءً مثل ما قلت، عندي شغل كتير ماشي وعندي اختياراتي، فهمتي هلأ؟ يلا امشي، يلا هلأ امشي، مر كتير وقت، لهيك بظل لازم نروح من هون. إذا حابين نرجع قبل ما تعتم خلينا نمشي، ماشي؟ حاجة تفكري، تعي. اسمعي. يمكن لازم نضل هون. أنا عم حاول إني شعل نار. إيه، أنا بخاف من العتمة. هارشاد هون، انتبهي. مو شي بيسلي؟ بسبب هالاثنين نحن هون بنص الغابة. عن جد حلو. وأخي معنا بالغابة وكلهم اختفوا. وماني ونانديني. ايه، وماني ونانديني. ديروف، نانديني رح ترجع. خايف، هذا خطاي. بدي يكون كل شي مثالي، وعملت كل هاي التحضيرات وكل هديك الورود اللي زعلتني بسببهم. هي ما عرفت إنه هالشي رح يزعجني كتير. حب من طرف واحد، شو هالمسخرة هاي؟ أكيد رح آخذ جائزة أكبر فاشل. كيف فيك تقول هيك؟ بكل سهولة جائزة أكبر فاشل؟ شوفني أنا بعد 7 سنين أنا وماني تركنا. بتعرف ديروف، أنت أول واحد بقله هالشي، بس هاد غلطي بسبب عدم ثقتي فيه. كنت عايشة شعور بجنن وخسرته. أكيد هالشي صار بسبب غبائي. قديش هالشي بشع. مو أنا اللي لازم فوز بالجائزة؟ لو مهما حاولتي رح أربحها أنا. اوعك تفقدي الأمل وتتشائمي، أنا جنبك دائماً. أنت كتير لطيف ديروف. أنا. ما بتعرف مشاعر ديروف تجاهي، كنت رح تحاول تبعد عني؟ أبداً أبداً. ماني ملهوترة، قصتنا خلصت اليوم. انت ما فيك بقى تضحك علي، وكل شي كان بيناتنا اعتبره انتهى. أنا انت شو؟ كيف فيك تكون أناني لهالدرجة؟ بلا إحساس. بتعرف كل الوجع يلي مريت فيه؟ نانديني، أنا مريت بهالشي. عن جد؟ ماني، أنت اخترت هالشي، هاد خيارك. عملت هيك مشان ديروف مو مشاني. ماني، وين حقي بالاختيار؟ آه؟ أنا مثل اللعبة، بتقدر تعطيها لرفقاتك. ما فكرت ولا مرة. نانديني، فكرت أنت إنه فكرت؟ ديروف. ماني، أنت واحد غبي كتير. مفكر إنك بتعرف كل شي، كل شي. أنت المنقذ تبعنا وباقي الناس أغبياء وما بيعرفوا أي شي، لأنه ديروف اعترف لي بحبه. أنت قررت تترك نانديني لديروف لتساعد رفيقك، وإنك رح تصير شخص مضحي. ماني، طيب وأنا؟ أنت فكرت بحالك بس، صح؟ خبرني، أنت ما فكرت فيني لو لمرة. أنا شو رح أحس بعد هذا الشي؟ ما فكرت ولا لثانية. أنت فكرت بحالك بس. نانديني، نانديني، شوفي شبك، انتي منيحة؟ و ماني، ماني وينه؟ تعي اهدي. لمشاهدة المزيد من الحلقات يمكنكم الاشتراك في قناتنا وتفعيل الإشعارات لتكونوا أول من يشاهدها.